السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو. الفيديو الثاني للأسبيراتور الهيدروكلين من شركة بيسال الجزائرية. هي شركة هي بيسال ماركة أمريكية، ولكن عندهم هنا فرع في الجزائر. راح نذكر لكم كيفاش تقدروا تكومونديو هذا الأسبيراتور. هنا بالنسبة الأخوات اللي قالوا لي واش جاو كامل فيها، هذو هما الرؤوس اللي جاو فيها. جا فيها رأس خاص بالأرضية تسيقي بها، وهذا الرؤوس صغار تاع الاماكن الضيقه، وهذه تاع الفوتيات، وحده تاع الستائر، هذه بالنسبه للاماكن الضيقه. وجات فيها هاد زوج مناشف تاع الارضيه اللي تقدروا تستبدلوا بهم. بالنسبه لهذه تاع كي تبوشوا لكم حاشاكم المجاري اللي يكونوا في الدار، كيما لافابو، كيما البنوار، كيما اللوفي، كامل. هذو هما المناشف هذه اللي كنت استعملتها، والاخرى مازالها جديده. وجا فيها هذا الكيس اللي نقدروا نحطوا فيهم كامل هذوك الرؤوس الصغار. بالنسبه للرؤوس كبار درت لهم هذه السله، نحطهم بعد ما نكمل ننظف بهم، نغسلهم كامل، نخليهم ينشفوا، ونحطهم داخل السله هذه ونديرها في البلاكار. هكذا تلصق هذا المنشفه، هذا اللي تنشف الارضيه. بالنسبه لكيفاش تقدروا تكومونديوها، كاين عندهم صفحه في الفيسبوك، تكتبوا بيسال الجيري، تدخلوا فيها، وراح تلقاو عندهم بزاف موديلات تاع الاسبيراتور. كاين هذه هي اللي عندهم الغاليه فيهم. الثمن تاعها 5 ملايين و400، هذا هو الثمن تاعها. شوفوا هنا هذا الاسبيراتور، هذا الرأسي هو اللي تديروا به الغبار من الارضيات، ولا حتى من السجاد، تاع يكون السجاد يكون ما فيهش كيما تاعي جاي كانيش، لا اللي يكون سامبل، هذوك اللي يكونوا ممسوحين. هنا بالنسبه كيفاش نرجلوها راح تشوفوا مع الفيديو كيفاش نشغلوها وكيفاش نحوها. بالنسبه للخيط تاعها يجي هكا تروليوه، تجبدوا هذه العفسه اللي من هنايا باش من بعد كي تروليوه ما يتنحى لكمش. من بعد كي تكملوا كي تحبوا تفتحوه كيما دوكا، انا عاود غلقت هذيك العفسه. بالنسبه كيفاش نغلقوها، هنا لازم ندخلوا هنايا وكنسمعوا هذيك الطرطقه، خلاص تغلقت، ونزيدوا نديروا هذا الانبوب من تحت، ندوروا عليه غير شويه، وتكون الاسبيراتور تاعنا جاهزه للاستعمال. هنا اللاطات الاولى اللي ركبتها هي هذه تاع الشطف الغبار، اللي رايحين ناسبيري بها كامل الغبار، ومن بعد نوصل في في الكهرباء، ونبدا ناسبيري بها كيما راكم تشوفوا. درت لكم هذه الاسبيراتور العاديه، ولكن لازم تكونوا درتوا فيها الماء. هذه لازم تمشيكم تكونوا درتوا الماء. هي هنا في هذه الخطوه مش راح تخرج لكم الماء ولكن لازم تستعملوا فيها الماء. بعد ما هنا هذا هو الماء اللي كنت دايرته لداخل، ونفس الشيء كما راكم تشوفوا ناسبيري ثاني هذا اللي صندولي، وراح نغسلهم ثاني معكم في خلال الفيديو. تبعوا معايا الفيديو حتى للاخير باش تشوفوا كامل المراحل تاعو. هنا قلت لكم نكمل مع هذا الزوج طابيات. هنا بالنسبه للحد تاع الماء هي هذه الاشاره اللي راهي هنا، ولكن انا مانيش راح نسيق بزاف، مانيش راح نستعمل الماء بزاف، درت غير كميه صغيره. هنا باش نديروا البرودوي تاع الارضيات. بالنسبه لي سقساو على طريقه تنظيف الارضيه، هنا واش نديروا، هنا نفتحوها، هنا نديروا هذا السائل اللي يجي معاه. من بعد واش نديروا بالنسبه للاخوات اللي قالوا كي خلاص سائل واش باه نعوضوه باي سائل تاع الارضيات، لافسول، المهم اللي ما فيهش، اللي ما يديرش الرغوه، ماشي شرط هذا البرودوي تاع بيسال. هنا نديروا كميه كما راكم تشوفوا، هنا نديروها هنا مع الماء ونغرقوا، ونروحوا نحطوها في الاله تاعها. هنا نروحوا نبدا نبدلوا هذا الرؤوس. هنا كما شفتوا كانت تاع الاسبيراتور تاع شطف الغبار، نروحوا نبدلوا باش نديروا هذه تاع
لتسيق الارضيه. هنا نروحوا اول نحوها كما قلت لكم من هذا، نضغطوا على هذا الزر كما راكم تشوفوا ونركبوا. ونفس الشيء نروحوا نركبوا هذه بنفس الطريقه دائما. هذا الثقب مع هذا الجزء هنايا، لانه هذا هو الجزء اللي يخرج الماء. نديروها هكذا. وهنا كي تسمعوا هذيك الطرطقه كما سمعتوها، يعني الراس راح محكوم في بلاصتو. نروحوا كيفاش نسيقوا. هنا نروحوا نبدلوا هذا الداخل، يعني كانت في وضعيه شطف الغبار. هنا باش نروحوا المرحله تاع يعني التسييق، ولا نبدلوا هذه غير ندوروا هذا العبسه هنا. ما كاينش بيني لنا هذا. هنا نروحوا باش تولي هنا في الوات كلين. كي تولي في الوات كلين خلاص نعاودو نغلقو. كي نسمعوا الطرطقه تاعها خلاص. وهنا نضغطوا على هذا الزر، نضغطوا عليه هنا، يعني الاله راهي حابسه. وكي نزيدوا باش كي نبداو يعني مرحله تنظيف الارضيات بالماء، نزيدوا نضغطوا على هذا وتسمعوا. نخليكم تسمعوا الحس تاعها. بالنسبه للبنات اللي بزاف اللي سقساوني اسكو صوتها مزعج ولا ماشي مزعج، يعني راح نخلي لكم الصوت تاعها عن قرب، يعني كما راكم تشوفوا يعني قريبه بزاف لآلة التصوير. هنا نروحوا بالنسبه يعني للارضيه. بعد ما ركبت لاطات تاعها هذه اللي قلت لكم عليها خاصه بالارضيات، تجفيف الارضيات. هنا كاين واحد البطونه مع المقبض تاعو مع اليد تاعو الفوق، تعبزوا عليها راح يسيح لكم الماء من تحت، وتبدا تنشف بهذيك النشاف عادي كما راكم تشوفوا. يعني ما يبقاش الماء هكذا والارضيه تتنقى بزاف هايله بدون يعني الماء هذاك بزاف يعني اللي موالفين متعودين عليه. روح باش نوريكم كيفاش تاني نغسل الطابي، يعني ولو كنت وريت لكم في الفيديو السابق. هنا خلاص البرودوي راني درتو، عاودت بدلت الماء اللي كنت دايره فيه سائل الارضيات، درت سائل تاع السجاد والمونكات يعني. درتو هنا يعني زدت شويه ماء، يعني درت اكثر من قبل. هنا نروح يعني باش ننظف لي ديسوندولي تاعي. تشوفوا الطريقه باش نحي هذاك الراس اللي درت به الارضيه هذا، باش نركبوا الراس تاع الطابيات. يعني دائما ثاني نعبزوا على هذا الزر هنا بهذه الطريقه، من بعد يتنحى ونعاودوا نركبوا الاخر. صباح جناني. نروحوا نركبوا هذا يعني نفس الطريقه. هذا الثقب اللي منا دائما يجي مع هذا الانبوب الصغير، لانه هو اللي يخرج الماء بهذه الطريقه. كيف كتسمعوا الطرطقه يعني اتغلقت بهذه الطريقه نخرج. وهنا يعني قلت لكم منا اللي يخرج سائل التنظيف تاع السجاد. هذا الانبوب يعني هذا الثقب الصغير هنايا. وهنا بعد ما كملت مع الارضيه رحت ثاني نفس الطريقه، ركبت تاع الماء هذا كما شفتوا تاع الخاص بالسجاد، وركبت لاطات تاعو ثاني، وعاودت دورت هذاك الفلتر. ونبداو هنا تشوفوا هذا اللي صندولي بعد ما نقيهم بنفس الطريقه كما نقيت الطابي فيما مضى. شوفوا يعني الماء تاعو كيفاش يتجبد هنا، يعني راه يبان كيفاش راح يعني الاسبيراتور هذه يعني راه تجبد هذاك كامل الوسخ. وشوفوا الماء كيفاش نرشوه، يعني كي نرشوه نروحوا ديريكت وحنا نمشوا وحنا نرشو كما راكم تشوفوا. من بعد ما نرشوها كامل نبداو يعني نحكوها لانه راهي فيها الشتاء، راح تتحك كامل هذا الاماكن يعني اللي تكون مسخه ولا فيها لطاش ولا راح تتنقى لنا كامل. وتشوفوا يعني النتيجه النهائيه لهذا لي صندولي. يعني نقيت لكم وحده وخليت لكم وحده باش تشوفوا الفرق تاعها، يعني فرق واضح ولو يعني في التصوير شويه ناقص. بعد
بعد ما كملت من التنظيف هذا اللي صندولي، كاينه واحده غسلتها يعني خلاص نظفتها كما راكم تشوفوا، وهذه مازال يعني شوفوا الفرق راه واضح. يعني شوفوا هذا الخيوط تاعو ولا الريش تاعو كما نقولوا راه واقف، يعني تقولوا جديده، ولكن هذا يعني مازالها. شوفوا حتى وندير له هكذا يعني ما يبانش اللمعان اللي فيه بارابور هذه. شوفوا كيفاش يعني راه فرق واضح كما راكم تشوفوا. ها يعني تشوفوا عن قرب، يعني بعد التنظيف، هنا قبل التنظيف وهنا بعد التنظيف. وهنا بالنسبه للاخوات اللي سقساوني يعني نقدروا ندخلوها في الاماكن الضيقه، ولا تحت القش، تحت الكنبيه، تحت الفراش، تحت الخزانه. يعني شوفوا راه اني صورت لكم من تحت، تدخل عادي. يعني حتى هذا الكنبي ماهوش عالي بزاف ودخلت لي عادي جدا. هنا رايحين نجربوا على هذا البقعه تاع الحبر، يعني عندها مده بالك في شهرين ولا اكثر، كان سال فيه الماركر ولا هذاك القلم تاع الحبر. نجربوا معكم هذا الطشا بهذا الآلة. وهنايا يعني الطابي تاعي بنفس الطريقه. هذا الطاشا قلت لكم يعني اول مره نجربها نشوفوا يعني النتيجه تاعها. درت لها البرودوي هذا، خليته، كملت كامل الطابي وعاودت رجعت وحكيته. يعني انقص شويه بنسبه قليله لانها الطاشا يعني بزاف قديمه. هنا بالنسبه لهذيك الطاشه اللي قلت لكم كان دايرين فيها دفقوا عليها الحبر، يعني شوفوا ما تنحتش تماما، ولكن يعني نقصت بالك واحد 50%، لانه راهي طاشه راهي قديمه بزاف. يعني لو كان بالك كانت عندي هذا الاسبيراتور في هذاك الوقت ممكن يعني جدا تكون بالك طارت، لانه يعني حتى من تحت راهي كامل زرقاء من هذا السياله. يعني كملاحظه برك، سينو كما راكم تشوفوا يعني الطابي تنقى لي بيان وراه كما راكم تشوفوها ناشف. هذا يعني الطابي اللي في شمبرة البنات. وهنايا اكيد بعد يعني ما جبت الغبار ونقيت الطابي، جاء وقت يعني نسيقوا الارضيه تحت ثاني نفس الشيء. هذا الراس يدخل تحت الاماكن الضيقه عادي تحت الكنبيات كما راكم تشوفوا، وسيقت الارضيه وشوفوا يعني كيفاش تلم كامل الوسخ تاعو. واكيد بعد الانتهاء لازم هي ثاني ننظفوها، ما نخلوهاش موسخه، لانه فيها الماء داخل، يعني راح يبس لكم داخل هذاك الوسخ اللي جبدته كامل. ننظفهم هكذا ونديرهم ينشفوا مليح مليح، نخليهم في البالكو في الطاقه، نخليهم ينشفوا. نفس الشيء بالنسبه للنشافه تاعها، نغسلها بشويه اومو بشويه جافيل ونديرهم ينشفوا، ونعاود نرجعهم للسله تاعهم اللي قلت لكم عليها ونديرها في البلاكار ونحتفظ بها. ان شاء الله يكون فاتكم الفيديو. استودعكم الله، دمتم في رعاية الله. اي سؤال يعني راني في الخدمة ان شاء الله. السلام عليكم.